والحلو بهاي الشركة اللي هي شركة بيبي روز، الحلو بهاي الشركة كل منتجاتهم الكل اسعارهم مناسبة. المكياج سعره مناسب، مجموعات الشعر سعرها مناسب، مجموعات ال skin care سعرها جدا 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 مناسب. يعني رغم انه هم منتجات اصلية ايطالية، ماركات، ويعني فوائدها كلش عظيمة، بس اسعارهم مناسبة. هاي وحدة. اثنين، هسه تجون نشرح كل منتج مجموعة ال skin care بشنو يفيد. انا اخذت مجموعة ال skin care، هسه اشوفكم اياها، بالفيتامين سي. اكو مجموعات ثانية بغير يعني بغير فيتامينات، بغير اشياء، بس انا اخذت اللي بالفيتامين سي. احس اني الفيتامين سي يرهم لبشرتي. انتم تعرفون دائما انه اني بشرتي حساسة ومو اي شيء يرهم لها، فكنت دائما ما استخدم skin care، استخدم مرطب تحت.